السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم الجمعة 15 مارس لعام 2024، الخامس من رمضان لعام 1445 هجري. بفضل الله عز وجل تم تأمين 50 كيس طحين ليتم توزيعها على الناس الجوعى شمال قطاع غزة. 50 كيس طحين أي بواقع 1250 كيلو ل 416 أسرة، لكل أسرة 3 كيلو طحين سيتم توزيعها على النازحين شمال قطاع غزة في مدارس الإيواء. هذه الكميات بفضل الله عز وجل بتبرع كريم من مسلمين الباكستان بواسطة مؤسسة براستكس. كل الشكر والتقدير لهؤلاء الإخوة ولمسلمون باكستان على دعمهم واستمرارهم في دعم صمود أبناء شعبنا الفلسطيني في شمال قطاع غزة.